يا مساء الفل يا جماعة. مساء الفل على كل الناس اللي بتشوفني على صفحتي. الدنيا تلج يا جماعة، معلش. آه عايز اتكلم بس على الحكم الجابوني، اتشو، بيير اتشو، الحكم الجابوني اللي هيحكم مباراة مصر والسنغال في الدور قبل النهائي، واللي هيكون سبب في وصول فريق للمباراة النهائية وعدم وصول فريق للمباراة النهائية. يعني ايه سبب؟ يعني الحكم عليه علامات استفهام كبيرة جدا جدا جدا، وهنتكلم اكتر واكتر مع بعض دلوقتي. ويعني هجيب لكم برضو، هنحاول نتكلم مع الكابتن ياسر عبد الرؤوف الحكم الدولي والمحاضر الدولي، نتكلم معاه برضو عن تعيين الحكم الجابوني، يعني لان بصراحة لا علامة استفهام رهيبة، وهقول لكم ليه يعني. منور يا غالي حازم، حبيبي حازم. طيب ما نغيره زي المغرب ده. محمد صلاح، من المفترض ان المهندس هاني ابو ريده يعترض على وجود الحكم دوت، لان بصراحة علامة استفهام كبيرة قوي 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 على وجود الحكم ده، وهقول لكم ليه. اولا، النهارده الظهر تم الإعلان على الساعة 1 كده على طاقم تحكيم مباراة مصر والسنغال وطاقم تحكيم مباراة المغرب ونيجيريا. عامة من أول البطولة وهو في تخوف من بعض الحكام ومن أداء بعض الحكام ومن قرارات من هم على تقنية الفار. تمام؟ طيب، احنا فوجئنا ان الحكم اتشو ده الجابوني تم تعيينه حكما لمباراة مصر. طب مين اتشو ده؟ يعني مين اتشو ده؟ حضرتك اتشو ده اللي كان قاعد على تقنية الفار في ماتش الجزائر ونيجيريا. خلاص؟ قولا واحدا، نيجيريا كانت افضل، نيجيريا خلقت فرص، نيجيريا كانت احسن وكل حاجة. لكن انت بتلعب على تفاصيل صغيرة. الجزائر كانت بتلعب بطريقة دفاعية وعايز تلعب على الهجمة المرتدة. جت كرة للمنتخب الجزائري، كرة جت في ايد المدافع قولا واحدا، وحتى لو تاتش مع رجله هعرفكم يعني ايه قانون. الكرة جت في ايده خالص، في ايده خالص ومنعت. ولا مين بقى اللي قاعد على الفار؟ الحكم الجابوني اللي قاعد على الفار، وادى انذارات كتيرة غير مبررة لعيبة الجزائر وحجم لعيبة الجزائر وكده. اذ نفوجئ بقى ان الحكم الجابوني اللي اخطأ في على تقنية الفار في ماتش الجزائر وماتش نيجيريا بيتكافئ من الاتحاد الافريقي، بيتكافئ ويجيبوه يحكم مباراة الدور قبل النهائي بين مصر والسنغال اللي هي كانت نهائي بطولة 2021. يعني انا عايز افهم، هو انت اما بتخطئ لجنة الحكام بتعاقبك، ولا لما بتخطئ لجنة الحكام في الاتحاد الافريقي بتكافئك كأنها موافقة على الخطأ اللي انت تسببت في تغيير نتيجة لقاء الجزائر ونيجيريا؟ اما جت ضربة الجزاء للجزائر كانت المباراة 0-0، كانت في الشوط الاول. لو حسب ضربة الجزاء دي تقنية الفار دي جابت الحكم قالت له تعالى بص على الحالة وشوفها، الحكم حسبها بقت 1-0 للجزائر. المباراة اتغيرت تماما، مباراة الجزائر دي اتغيرت تماما، والسيناريو بتاع المباراة اتغير تماما. لكن هو ما جابوش، واحنا قلنا بنتفرج قلنا الكرة ضربة جزاء، يعني ما جابوش ليه؟ في ناس تقول لك اصل الكرة اما جت في ايده تاتش مع رجله، لا القانون ما بيقولش كده بقى. في حالة واحدة، ان الكرة لو جت في رجلك وغيرت اتجاهها ما راحتش في نفس الاتجاه. على العموم قبل ما اتكلم واسترسل في الموضوع ده، هكلم كابتن ياسر عبد الرؤوف المحاضر الدولي والحكم الدولي السابق والمحلل الكبير اللي كان موجود في اون سبورت وكان موجود في قناة الاهلي والزمالك، ويعني بيحظى بثقة كبيرة جدا لدى الشارع المصري الكروي والعربي كمان. يا كابتن ياسر، مساء الفل على حضرتك. مساء الفل يا بودو.
معلش والنبي يا كابتن ياسر علي صوتك. اخبارك إيه يا بندق؟ عامل ايه؟ مساء الفل عليك. حبيبي مساء الفل عليك. طيب دلوقتي يا كابتن، تم تعيين طاقم تحكيم جابوني وحكم كيني على تقنية الفار. عرفنا ان الحكم الجابوني ده هو اللي حكم ماتش الدور الثمانية، يعني مصر مع بنين، وعدى ماتش راح محكم الدور قبل النهائي، وفي نفس الوقت كان قاعد على تقنية الفار في اعتقد كان ماتش الجزائر ولا كان ماتش ايه؟ ماتش الجزائر مظبوط. او ماتش الجزائر ونيجيريا يعني. ونيجيريا. طيب حضرتك شايف تعيينه ازاي، وهل هو اخطأ في ماتش الجزائر ونيجيريا وهو قاعد على تقنية الفار ولا لا؟ اتفضل. طب خليني الاول ابارك لك يا كابتن خالد، وابارك لشعب مصر كله، وابارك لابراهيم وحسام على اللي احنا وصلنا له، وعلى الدور اللي احنا فيه. وخليني بقى في البدايه طب اتكلم على بيتر اتش، وهو طبعا حكم وكان موجود من ضمن حكام البطوله وما زال من ضمن حكام البطوله ولم يتم استبعاده. هو لعب ماتشين يا خالد كحكم ساحه. لعب الجزائر والسودان في المجموعات، ولعب مصر وبنين في المجموعات، ولعب خمس ماتشات كحكم فار. تمام. 4 منهم برضو في المجموعات. تمام. وكان من ضمنهم برضو ماتش مصر وانجولا كحكم فار. كان قاعد على الفار في ماتش مصر وانجولا. بالظبط كده. تمام. وبعدين بعد كده لعب دور الثمانية اللي هو كان مباراة الجزائر ونيجيريا، وكان حكم تقنية فيديو. الماتش ده فيه حاله يا كابتن خالد، وبص انا الناس بتزعل مننا في يعني اخواتنا في الدول. طب معلش هسأل سؤال يا كابتن، معلش انا اسف هسأل سؤال. اتفضل. هو حكم ماتشين في دور الثمانية؟ لا هو ما حكمش ماتشين في دور الثمانية. لا ما هو لو حكم ماتش مصر وبنين كحكم ساحه ده كان دور ال 16 ده صح؟ ودور الثمانية كان حكم فار لماتش جزائر ونيجيريا. خلي بالك يا خالد، هو مجموع ماتشاته كله 7 ماتشات، يعني هو تقريبا كل جوله بيلعب. يعني يا اما حكم ساحه يا اما حكم فار يا اما حكم رابع، هو على طول موجود. ده كده بقى ده كده لجنه الحكام باتحاد افريقيا عندهم ثقه كبيره جدا فيه بقى. ده هم. تمام. انما احنا بالنسبه لنا لا، احنا لينا طبعا بعض التخوفات ولينا بعض النقط اللي هنتكلم فيها، ولكن مبدئيا مباراه الجزائر ونيجيريا كان هو فيها حكم فار مع دحان، وكان في لعبه تقريبا اول 12 دقيقه منتخب الجزائر. اللعبه دي هي خبطت في فخذ المدافع، وبعدين كملت في طريقها وراحت لايده اللي كانت في وضع غير مبرر. طيب الناس بتقول يا كابتن، عشان برضو حضرتك، ناس بتقول لو الكرة جت في الرجل وبعد كده جت في الايد ما تبقاش ضربة جزاء. ما انا اتكيت على كلمة ايه، وما زالت الكرة في اتجاهها زي ما هي. هي حتى كمان ما جاتش في فخده بمعنى كلمة فخده، يعني هي عملت تاتش. هي لمست بالظبط تاتش. فبالتالي حكم الملعب على الرغم من ان هو كان مكانه كويس وكان ممكن يشوف منه وكان ممكن ياخد قرار في الملعب على طول، ولكن الحكم ما عملش الكلام ده. فالطبيعي جدا ان حكم تقنيه الفيديو يتدخل. وعلى فكره كانت ناحيه المساعد الاول برضه. المساعد رقم 2. المساعد رقم 2 كان قدامه برضه. يعني في وجود تقنيه الفيديو لا، الاسلم ان احنا نسيب الحاله للمراجعه ونسيب الحاله لتقنيه الفيديو. تمام. ما تدخلش، وركله الجزاء ما اتحسبتش. وانا بتكلم تحكيميا بغض النظر عن اداء نيجيريا الممتاز في المباراه، ولكن دايما هنقول يا كابتن خالد ان النهارده لو النتيجه 0-0 غير لما النتيجه تكون 1-0 للجزائر. صحيح. ومعنويا ونفسيا ونيجيريا هتفتح المساحات واللعيبه يعني كده طرق اللعب بتتغير والدوافع بتتغير والحوافز بتتغير وتشجيع الجماهير بيتغير، كل حاجه بتتغير. طب معلش يا كابتن، معنى كلام حضرتك ان الكوره كانت ضربة جزاء 100% لصالح المنتخب الجزائري من وجهة نظرك التحكيمية؟ 1,000,001. طب معلش حضرتك محاضر، الحكام دول مش فاهمين القانون؟ يعني الحكم اللي قاعد اللي هو الجابوني ده اللي قاعد على تقنية الفار مش شايف الكوره وعارف ان القانون بيقول كده؟ لا اكيد طبعا فاهم واكيد عارف. طب ايه سبب عدم ان هو ما بلغش الحكم؟ مش عارف،
هنا بقى ايه، هنا تبدا التخوفات. تمام. انا مش هسيء النيه واقول ان هو متعمد يعمل كده، ولكن هقول ان هو ممكن بيستجيب للضغوط. طيب حلو جدا. لو انا بقى حكم بستجيب للضغوط، المفروض لجنه الحكام بالاتحاد الافريقي بتعمل يعني درجات للحكام، وعلى اساسها بيتم تعيينه في الدور اللي بعد كده. لو اجاد بيفضل، لو لم يجيد بيمشي وبينتهي مشواره في كاس الامم. لكن النهارده هو عمل كده وتم مكافئته ان هو تم تعيينه لمباراه في الدور قبل النهائي. معنى كده ان لجنه الحكام بالاتحاد الافريقي موافقه على قراراته وشايف ان هو كان مثالي. يعني انا اقدر اقول ان ممكن لجنه الحكام توافق على قراراته وشايفه ان قراراته سليمه وشايفه انه كان اداء مثالي. تمام. في حاله ان ما فيش اجماع. لا، ده ما فيش حد شاف الحاله يا كابتن خالد الا لما قال عليها ان هي ركله جزاء. كل الحكام؟ طبعا هي مش حاله تقديريه، هي حاله وجوبيه زي ما احنا بنقول. يعني دي حاله وجوبيه ضربه جزاء. طبعا. يعني واللي يقول غير كده يبقى هو عايز يجامل، والمجامله مش في محلها، لان احنا النهارده بنتكلم على حاله تحكيميه. مالناش دعوه بقى هي منتخب مصر على منتخب مصر، هي للجزائر، هي للمغرب، انا ما تفرقش معايا. انا بتكلم على حاله قدامي. طيب معلش، معنى كده ما هو ده بيودينا لتخوفات كبيره جدا في تعيينات الحكام في الاتحاد الافريقي. النهارده بتعين حكم اخطا خطا كارثي والنتيجه 0-0، وكانت ضربه جزاء وجوبيه ولم يحتسبها وبتكافئه. خلي بالك يا خالد، الكلام ده اتكرر كتير في البطوله دي، واحنا شايفين ان مستوى التحكيم فيها ما كانش بحاله جيده. وشفنا مشاكل كتير، وشفنا فرق خسرت باخطاء حكام، وشفنا ان في فرق غادرت البطوله او منتخبات غادرت البطوله باخطاء حكام. خلينا نكون واضحين. طب هنا السؤال يا كابتن، عندك معلومه وارجع لك للقرارات تاني؟ هرجع بس النقطه انت حضرتك قلتها، نقطه مهمه. تمام. انا عندي النهارده في حكام بتلعب ماتش، بيحصل تاني يوم تقييم لادائهم، بيتقال ايه السلبيات، بيتقال ايه الايجابيات، بيتقال ايه الاخطاء، وبناء عليه بيتم تقييم الحكم، وبناء عليه زي ما انت بتقول هياخد معايا تاني في البطوله ولا لا. معلش يا كابتن، عشان في حد بعت لي بيقول لي حكام اجانب اكدوا انها مش ضربه جزاء. والنبي يا كابتن قول لي القانون بتفاصيله كده، عشان الناس اللي بتسمعنا دلوقتي وشايفانا على اللايف تفهم ليه كوره الجزائر ضربه جزاء اللي جت في ايد مدافع نيجيريا ليه؟ طيب بص، ركلات الجزاء عموما او لمسات اليد عموما في العالم كله عامله لغط. تمام. ليه؟ لان الفروقات ما بينها دايما صغيره جدا وضيقه جدا. احنا الحاله اللي في اي جزء من اجزاء جسمه. تمام. وبعد كده راحت لايده. لو الكوره في نفس الاتجاه، تمام، معنى كده انا ايديا من البدايه خارجه والكوره ماشيه في نفس اتجاهها، وده اللي حصل في اللعبه. فبالتالي يبقى لمسه اليد موجوده، وبالتالي القرار يبقى ركله حره مباشره خارج منطقه الجزاء، داخل منطقه الجزاء. تمام، تبقى ركله جزاء. طيب لو الكوره خبطت وغيرت اتجاهها بالكامل، واحنا عندنا امثله كتير في الدوري المصري واتكلمنا فيها. تمام. لما بتغير اتجاهها فخلاص، هنا انا بروح لقصه تانية خالص. انا بروح هنا لاتجاه ان الكوره دي غير متوقعه. تمام. فبالتالي لا يحاسب عليها. طب هنا بس عشان الناس تفهم، اشرح لهم بالايد. انا الكوره، انا ايدي اهي، بصوا يا جماعه، انا ايدي اهي، فالكوره جت في فخدي وراحت على ايدي بنفس الاتجاه، راح نفس الاتجاه، يعني عملت تاتش مع وانا فاتح ايدي فجت في ايدي. لكن ممكن تيجي في فخدي وتروح الناحيه الثانيه تيجي في ايدي الثانيه، فساعتها هتبقى غير مقصوده ولا تحتسب. لكن لو جت في نفس الاتجاه رايحه ناحيه اليمين، جت في الفخذ والايد اليمين مع نفس الاتجاه، تحتسب ضربه جزاء طالما الايد فاتحه ومش في وضعها الطبيعي. اللي القانون عايز يقوله ايه؟ هل اللمس ده تمام ده غير من الامر شيء؟ ما غيرش. يعني هي لو ما خبطتش في رجلي هي برضه راحه في ايدي. صح. فبالتالي اللاعب يعاقب. عشان بس نقفل قصه الجدل في قصه مسيل اليد دي كتير جدا، وخلي بالك فروق صغيره تغير القرار. تمام. فروق صغيره. طب هل انت قلقان بقى من تعيين الحكم ده لمباراه مصر؟ على فكره مصر عندهم 6 انذارات، اي واحد هياخد انذار مش هيلعب ماتش النهائي. نفس القصه بالنسبه للمنتخب السنغالي. الحكم ده برضو انا شخصيا متخوف منه جدا جدا جدا، متخوف لانه هو، ومتخوف من لجنه حكام الاتحاد الافريقي، لان انا بكافئ حكم اخطا، ومعنى كده ان انا موافق على اخطاء. هو ده مربط
مربط الفرس يا كابتن خالد ان النهارده احنا بنتكلم في حكم اخطا، ما كانش يجب ان هو ياخد مباراه بحجم واهميه مباراه مصر دي. ده جزء. الجزء الثاني تخوفك، هتكلم كواحد بتاع كوره مش هتكلم كواحد بتاع تحكيم. لما الاقي المعطيات دي قدامي لا انا هبدا اقلق. هتقلق يعني انت يا كابتن ياسر قلقان من الحكم جدا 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 جدا. ياه. يعني خايف ان هو يكون في ضغوط عليه، خايف ان هو يكون ليه دور في مثلا خروج مصر. ده قولا واحدا. وبرضه عشان نفسر كلمه الضغوط دي يا كابتن خالد، تمام، عشان الناس بتفهم كلمه ضغوط دي غلط. كلمه ضغوط مش حد بيقول للحكم خرج مصر، لا، ولكن بيبقى فيه ضغوط اعلاميه، ضغوط البلد المستضيف، ضغوط ان مين هيوصل للنهائي، ضغوط مين اللعيبه اللي هتوصل عشان تلعب نهائي. كل الحسابات دي تمام مع النوعيه من الحكام اللي هي بتضعف للامور دي كلها ممكن تكون في حساباته. طيب هنا السؤال بقى، الحكم معرفش نيته ايه، الله اعلم، بس في نفس الوقت في حكم كيني قاعد على تقنيه الفار، والتقنيه الفار بقت مهمه جدا في عالم كره القدم. تمام. شايف ايه الحكم الكيني ايه بقى؟ طيب انت حضرتك بتتكلم النهارده في الاخطاء المؤثره، صحيح، او الاخطاء اللي هي مرتبطه بحدث كبير زي ركله الجزاء، زي الطرد، زي صحيح احتساب هدف من عدمه. تمام. دي الحالات اللي هيتدخل فيها حكم تقنيه الفيديو. صحيح. ولكن في 90 دقيقه مش هيتدخل فيها حكم الفيديو. ما خلينا بقى ايه نتكلم، يعني انا مش عايز اتكلم كلام يتاخد عليا، هو الراجل لسه ما لعبش الماتش، ربنا يكرمه ويوفقه ويطلع كل كلامي غلط. تمام. ولكن انا النهارده عارف ان الانذار ممكن يحجم لعيب، عارف ان الاحتكاكات البدنيه في منها المشروع وفي منها غير المشروع، انا مش عارف هو هيحسب ايه ومش هيحسب ايه. وخلي بالك اللي انا بقوله انا مش عايز يبقى فيه تحفز من الناس اللي هتسمع تجاهه، انا بقول وجهه نظري ويا رب تطلع غلط. طيب كابتن ياسر، بفضل ان انت محاضر وان بفضل ان انت محلل كبير مش في مصر فقط، في الوطن العربي، هل لديك معلومات على ان في بعض الدول اعترضت على بعض الحكام وتم تغييرهم، ولا ده كله كلام سوشيال ميديا؟ طالما ما عنديش معلومه مؤكده يا كابتن خالد، وطالما ان ما فيش حاجه مكتوبه اتقدمت للجنه الحكام، مش هقدر اقول لك انه في. لكن انت ما عندكش معلومه مثلا من بصداقتك ومعرفتك بامين عمر مثلا، هل هو تعين وتشال؟ هل مصطفى غربال تعين وتشال؟ امين ما تبلغش بحاجه. وامين ما حدش قال له انت عندك ماتش كذا وبعدين اتغير. ده الحقيقه ده ما حصلش، لم يتم ابلاغه. لا خالص نهائي. وكابتن امين عمر ما زال موجود هناك. وهو الولد اتظلم الحقيقه، واتظلم هنا في مصر على السوشيال ميديا بشكل كبير جدا. وتحول الموضوع لاهلي وزمالك. لا، هي القصه مش كده. امين عامل ماتشات كويسه قوي، معروف اللي رجع عامل ماتشات كويسه قوي، حسام عزب اللي رجع عامل ماتشات كويسه قوي، ده لا ينتقص منهم. ولكن احنا النهارده بنتكلم في ان في حكمين من الدوله، مش من الطبيعي ان الاثنين يستمروا. يعني عندنا محمد معروف وامين، فاكيد واحد بس هو اللي هيستمر. عندنا حسام عزب وعندنا احمد حسام، الطبيعي برضو واحد بس هو اللي هيستمر. انما احنا حكامنا لا، حكامنا قد. وعايز اقول لك حاجه، يعني احنا بنقطع في حكامنا هنا، ولكن دايما بنقول هم بره وهم في افريقيا لا، هم فارقين بمسافات بعيده جدا عن معظم الحكام. مش بقولها عشان انا مصري ويعني لا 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 لا، دي شهاده حق. طيب يا كابتن، عايز اسالك سؤال. زي ما قلت لك في 7 لعيبه من السنغال عندهم انذارات، 6 لعيبه تقريبا من مصر عندهم انذارات، انت متخوف ان في ممكن اكتر من لاعب ما يلعبش المباراه النهائيه؟ بص انا عايز اقول لك حاجه. موقف المنتخب صعب جدا. تمام. موقف الجهاز الفني تحديدا اكثر صعوبه. لان انت النهارده انت مش عارف تعمل ايه، انت مش عارف تعترض على الحكم ولا ما تعترضش، تهدي لعيبتك ولا تهدي نفسك. انت ممكن تلاقي حاجات تثيرك. فالتعامل مع الوضع ده لازم يكون بشكل احترافي. كابتن حسام يتفرغ تماما للفن بس، ولو في اعتراضات يعني رغم ان انا ما بحبهاش ما تكونش منه. لان احنا مش عايزين ان الامور يعني تروح في طريق مش حلو. طيب الحاجه الاخيره اللي انا عايز اقولها، تمام، لازم يعني واحد كابتن الفريق يتعامل مع الحكم دايركت.
طيب يعني هو على فكره كان حكم ماتش مصر وبنين، ايه رايك فيه في الماتش؟ اما خلي بالك، هو يعني مش يعني ايه، حكم برضو مش عايز اقول عليه ان هو رقم واحد. ما انت شايف كل هو اللاعبين اعطى عندك. انذارات كتيره للاعبين، في بعضها غير بالظبط. مبرر. هو مشكلته ان هو مش بيتعامل بالشخصيه بتاعته، ولا بيتعامل بالبادي لانجوج بتاعته. هو بيتعامل على طول بالانذارات. على طول. فدي برضو حاجه بتقلق. ولكن اللي انا عايز اقوله، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعني نحسم الامور بدري. ان شاء الله ما نستغيبش الاستفزازات اللي احنا يعني شايفينها بدات بدري من لعيبه السنغال. خلي بالك، هم بيعرفوا يتعاملوا. تمام. احنا عندنا ممكن تكون الحميه زياده، ممكن بيكون الاستثاره عندنا عاليه. فاتمنى ان احنا نكون هاديين ونعرف نتعامل مع الوضع. مش معنى ان احنا نبقى هاديين ان احنا نشوف الغلط قدامنا ونسكت. فاهم قصدك. طيب هنا هروح لك بقى لماتش المغرب ونيجيريا. اعتقد حكم من غانا. تمام. عارفه ولا لا يا كابتن ياسر؟ لاريا غالبا. ايوه. لاريا. ايه رايك فيه كحكم؟ ربنا يكرمه. لا، ما هو يعني ايه ربنا يكرمه؟ ربنا يكرمه. لا، هل هو من حكام النخبه الكبار في القاره؟ ما يا خالد، حتى حكام النخبه الكبار اللي انت شايفهم انت النهارده، معلش لما انا بكلمك تقييمك كحكم ليه، هل هو حكم من الحكام الفنيا عاليين جدا ولا عادي؟ لا، يعني ما يقارنش بغربال، ما يقارنش بمحمود بتاع السودان، ما يقارنش بأمين طبعا، ولا معروف. لا، ما يقارنش بالناس دي. لا، بعيد. طب هل فعلا فار برضو بتاع المغرب كيني اللي قاعد على الفار كيني اعتقد؟ ما خدتش بالي من التعيينه قوي كويس يعني. اه ما اه ركزتش اه فيها يا خالد. لكن انت شايف ان كان في حكام افضل بكتير من اللي تم تعيينهم لمباراتي الدور قبل النهائي؟ بص، اللي انا هقدر اقوله لك، ومش عايزين نتكلم كتير في القصه دي. تمام. الحكمين تم اختيارهم بعنايه شديده جدا. يعني ايه؟ عشان ما هو يعني حكمين تم اختيارهم بعنايه شديده جدا، يعني هم كويسين. ماشي، انت عايز تعتبرها كده، خلاص تمام. معلش يا كابتن، هل دي معلومه ولا ده احساسك؟ يعني انت اللي انت بتقوله بعنايه شديده جدا، دي معلومات ولا احساس؟ لا يا خالد، بص، انا بتكلم بخبراتي كحكم. انا بتكلم بان انا شفت الحكام دي قبل كده، عارف سماتها الشخصيه ايه، عارف هم دماغهم ايه، عارف طريقه ادارتهم للماتشات، قدرتهم على تحمل الضغوط ازاي. بالظبط كده، بالظبط. ما خلينا نقول مثلا ايه، يعني واحد زي دحام. تمام. انا كنت بعتبره من الحكام اللي عندها القدره ان هي تقاوم الضغوط. تمام. دحان ده اللي هو المغربي؟ لا، دحان ده اقول لك انا موريتاني غالبا. موريتاني. موريتاني الدحان. دحان موريتاني او صومالي. لا، صومالي. تمام. لما انا النهارده دحان موريتاني، لما انا النهارده اجي الاقي ان في، من غير ما نسمي يا خالد، الناس كلها فاهمه عشان بيزعلوا مننا والله. لما نيجي النهارده نلاقي ان في مباراه في اخر دقيقه ممكن في ركله جزاء، مش ممكن، في ركله جزاء لمنتخب وما تتحسبش وما يتعادلش ويخرج. تمام. بالنسبه لي لا، يعني بالنسبه لي خلاص انا ببدا اقيم الحكم تقييم تاني. ما هو الحكم الجامد هو بيظهر في المواقف دي. الحكم الجامد اللي هو ما بيهموش هو بيلعب في استاد القاهره ولا في طنجه ولا في الجزائر، هو ده الحكم القوي. الحكم القوي اللي هو بيشوفه بيحسبه. طيب هنا عايز اروح لك. بيقولوا لي حكم الفار في ماتش المغرب كابتن هشام قيراط اعتقد. يعني هشام من الحكام اللي انا واثق فيها. يعني لا، يعني ده من الناس اللي انا حكم جيد. الدحان موريتاني يا كابتن، مش صومالي. ما انا بقول لك موريتاني. فبص، انا عايز اقول لك حاجه، يا رب تطلع تخوفاتي غلط، ويا رب يطلع السيناريو اللي هو في دماغي غلط، ويا رب انا اكون بقيم غلط. تمام. طب معلش يا كابتن بالراحه كده، بدون ان احنا نخش يمين قوي او شمال قوي، انت خايف ايه السيناريو اللي خايف منه؟ لا، انا خايف ان احنا يتداس علينا في ماتش السنغال. انا يعني ده احساسك يعني؟ نعم، ده احساسك. انا قلقان من كده.
بص انا بتكلم بصراحه وبتكلم بوضوح، تمام، وبقول لك يا رب اطلع غلط. انا اللي بقول يا رب اطلع غلط، ولما اطلع غلط هقول والله انا كنت غلطان في تقييمي وكنت غلطان في تقديري. تمام تمام. تمام. بس هو برضو الحكم موافقك 90 دقيقة، بس أنا برضو شايف إن حكم تقنية الفار عليه دور مهم جدا جدا جدا. تاني يا كابتن خالد، حاجه اقول لك ايه في الحاجات المؤثره. ما انا يا خالد ما الاقيش فجاه انا ناقص لعيب مهم. يعني طرد ما الاقيش يعني. فجاه ان انا اول 5 دقايق عندي من غير ما اسمي عندي لاعب مهم، عندي هو مهمته الالتحامات وان هو ياخد لي انذار. تمام. اولا هيخرجه بره الماتش اللي هو فيه، وهيبقى الولد زعلان، او اللاعب الكبير اللي هياخد الانذار عندنا هيبقى زعلان انه مش هيلعب النهائي مثلا. ما تغفلش الحاجات دي يا كابتن. بس انت لو القانون واللعبه تستحق انذار لابد ان انت تاخد انذار. ما اكيد طبعا. هو يعني انت بتتكلم على عدم الاستحقاق يعني. انا كل كلامي على ايه؟ على ان الميزان يبقى واحد. تمام. خلاص. يعني ايه الميزان يبقى واحد؟ انت شايف ان الحاله دي تستحق انذار، لما تحصل الناحيه الثانيه ادي انذار. انا ساعتها هقول ايه؟ والله هو ده مستواك، او ميزانه واحد. هو ده خلاص، هو ده مستواك، هو ده تقديرك. تمام. انما ما الاقيش العكس. تمام. انت فاهمني ازاي؟ ما الاقيش ان في معامله اجريسيف في ناحيه ومعامله بطبطبه في ناحيه. طيب. على العموم احنا كلنا في انتظار حكام عادلين. احنا مش عايزين غير حكم عادل. السنغال تستحق تصعد، مصر تستحق تصعد، نيجيريا تستحق تصعد، المغرب تستحق تصعد. الحكام يكون في عدل تحكيمي جوه اللقاء، اللي يكسب هو الافضل، هو اللي حط تشكيل صح، هو اللي عمل تغييرات صح، هو اللي كانت روحه في الملعب 10/10، هو اللي تفاصيل المباراة كانت في صالحه، هو اللي التوفيق ربنا كان محالفه. ده اللي احنا عايزينه، دون اخطاء تحكيمية فجة تؤدي الى خروج فريق ووصول فريق. ولحظتها يا خالد او وقتها هنطلع نقول لا ده المنتخب بتاعنا اللي غلطان، لا ده اللعيب بتاعنا اللي غلطان، صحيح، ده يستحق يطرد، لا ده يستحق يتحسب عليه ركله جزاء. احنا اللي هنقول. تمام. كابتن ياسر عبد الرؤوف، شكرا جزيلا لحضرتك. انا اللي بشكرك كابتن خالد، ويا رب التوفيق، ويا رب تكمل على خير ان شاء الله. وانت عارف انا من محب حسام ابراهيم ومن مريديهم. صحيح. بتمنى لهم التوفيق كتير، واتمنى لهم ان هم بكره يتكوا على عقلهم شويه. يا رب ان شاء الله خير باذن الله. يا رب. شكرا جزيلا. شكرا كابتن ياسر عبد الرؤوف. مره واثنين وثلاثه يا جماعه، بصوا خدوا بالكم. يا رب يا رب يا رب بلدي مصر تلعب ماتش كبير بكره وتوصل للمباراه النهائيه، ونقعد نتفرج على ماتش المغرب ونيجيريا واحنا مرتاحين البال ووصلنا النهائي خلاص. ويا رب يا رب المنتخب المغربي يكسب بكره نيجيريا ويوصل للمباراه النهائيه. يبقى انا كخالد وكخالد الغندور راجل بحب المغرب، راجل مبسوط بالتنظيم، راجل مبسوط بالملاعب، راجل مبسوط بالجمهور، راجل مبسوط بالمغرب ككل. انا بحب المغرب، انا بعشق المغرب، لكن في نفس الوقت وانا بعشق بلدي اكيد، وفي نفس الوقت نفسي ان من القارة السمراء اللي يوصلوا النهائي لأول مرة من فترة كبيرة جدا يكون فرقتين عرب. ما حصلتش من ايام تقريبا 2004 على ما اتذكر، كان النهائي ما بين المغرب وما بين تونس، ودي البطولة الوحيدة اللي حصل عليها المنتخب التونسي. يعني ما شفتش نهائي بعد كده بين مصر والكاميرون، بين مصر و كان بين مصر ومين تاني يا جماعة، غانا، بين مصر وساحل العاج، بين الجزائر والسنغال. البطولة اللي فاتت كان مين يا جماعة؟ كان ما بين ساحل العاج واعتقد مش فاكر كانت نيجيريا. يعني ان فرقتين عرب يوصلوا المباراة النهائية ما حصلتش تقريبا من 21 سنة على ما اتذكر يعني. تمام؟ اللي قبل كده خدتها زامبيا وخدتها ساحل العاج وخدتها الجزائر، وكان كلها مباريات نهائية ما بين قارة لا الا اتنين من نفس يعني القارة السمراء، لا الا بلد عربي وبلد افريقي. فاتمنى ان انا اشوف المغرب ومصر في المباراة النهائية، واتمنى ان يكون التحكيم عادل في مباراة مصر والسنغال، والتحكيم عادل في مباراة المغرب والنيجيريا، والافضل يوصل للمباراة النهائية واللي احنا كلنا بنتمناها
مصريه مغربيه. اي حد بقى متضايق هيتضايق من كلامي او انا كلامي فيه حاجه غلط، انا بقول العدل. هل في حد بيزعل من العدل؟ هل في حد بيزعل من الحق؟ هل في حد بيزعل ان يكون التحكيم عادل على الفرقتين؟ اللي بيزعل يبقى مريض، اللي بيزعل ان يكون التحكيم عادل يبقى شخص مريض. بس احنا هنتفرج على الماتشات بكره وهنشوف الحكم دوت. ليه احنا بنقول كده؟ لان احنا شفنا الحكم بتاع مصر ده قعد على تقنيه الفار في ماتش الجزائر، قدامه ضربه جزاء ما جابش الحكم، راح الاتحاد الافريقي مكافئه وحطه في ماتش مصر والسنغال. عمل لنا نوع من التخوف، وده رسالتي للمهندس هاني ابو ريده. لازم يكون في اعتراض حتى لو عن طريق وسائل الاعلام على التخوف ان لازم يكون الحكم عادل. عندك 6 لعيبه من مصر ممكن ما يلعبوش المباراه النهائيه، ممكن تلاقي 3 وافتكروا كلامي 3 ممكن عندك 7 من السنغال. مش دي قصتي. نيجيريا فرقه قويه جدا، والمغرب فرقه قويه جدا، ومصر فرقه قويه جدا، والسنغال فرقه قويه جدا. ممكن تلاقي السنغال ونيجيريا في النهائي، ممكن مصر والمغرب في النهائي، ممكن مصر ونيجيريا في النهائي، ممكن المغرب والسنغال في النهائي. كل شيء وارد، دي كرة قدم. لكن الأهم إن يكون التحكيم عادل، لأن التحكيم جزء مهم جدا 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 في منظومة الكرة في أي حتة في العالم. شكرا جزيلا ليكم، وافتكروا اللايف ده، وربنا يوفق مصر والمغرب بكرة للوصول للمباراة النهائية بإذن واحد أحد. إلى اللقاء.